لاباس كي دايرين بخير على خير مزيان لاباس عليكم. المهم اليوم غادي جيتكم بواحد طريقه جديده باش ديروا الدجاج مشوي. المهم نبداو على بركه الله. المقادير اللي عندنا هي غادي نصايبو بالعشوب هكا طبيعيه طريه فخي، يعني طبيعيه. نبدا معكم هذا اليازير، اكيد انكم عارفينه، فيه واحد الرائحه رائعه. وهذا مردودوش اكيد تا هو كتعرفوه، كيكون في المنازل المغربيه كاملين تقريبا اللي غارسوا في الدار، يعني راه كينوض. وهذا الحبق كذلك تا هو عاد واحد الريحه زوينه بزاف بزاف في الحقيقه، يعني واحد ما نقدرش نقول لكم. المهم جربوه شموه شوفوا كي داير ريحته زوينه بزاف. وكذلك عندنا هنايا كما قلنا هنا اليازير ما ضدوش. هذا الحبق هو البازيليك. عندي هنايا كذلك اللويزه، ريحتها زوينه بزاف ومازال طريه، خديتها غير من الجرده. وعندي هنايا النعناع كذلك طري غير من الجرده بيو، يعني ما فيه والو. وكذلك عندي هنايا الثومه، كما كتشوفوا 6 ديال الثومات. وعندي هنا وراق سيدنا موسى، سكينجبير عندنا طري، وفلفله حامض وبصله. وعندي هنا زيت البلديه والصوجه كذلك الابزار والملحه. ونبداو على بركه الله. ما وريتكمش الدجاج ديالنا. عندي هنا فخيضات ديال الدجاج ها هما. نتوما تستعملوا اي دجاج بغيتو صدر، اي حاجه بغيتو عليها تشويوها ديال الدجاج تقدروا تستعملوها. عندي انا هنايا 4 ديال الفخيضات ديال الدجاج كبارين شويه. ونبداو نقطعوا هادشي على بركه الله. يلا معايا. اولا غادي نجيب الفخيضات ديالنا، ما غاديش نشويهم هكا، نقطعهم الحقيقه، نقطعهم على هذا الشكل هذا، حيت هما ديجا فيهم بزاف ديال هكا عامرين باللحم. وندير هذا هكا باش يقدر يتشوى مزيان. غندير له هاك بحال هكا تقطيعه. هاد الجليده ديالهم ما نخليها ليهم. غسلته مزيان بالحامض الحامض وسكينجبير باش ما كتبقاش فيه الريحه الزفره هكا. كما قلت لكم ديروا له هكا باش يقدر يطيب من داخل. حاولوا تديروا له هكا حتى هذا، حاولوا ديروا له بحال هكا شويه باش تدخل له ديك لاصوص. كنستمر على هذا الشكل، نقطع هادو ونقطع هادو ونرجع لكم. دابا نقطع البصله، البصله ديالنا كتجي بنينه مع هاد بهذا الشكل. وغنقطعوها، نحيدو منها هاد الوريق. نقطعوها رقيقه بزاف. حاولوا تقطعوها رقيقه هانتوما على هذا الشكل. بعد ما درنا هنا نقطعوا كذلك فلفله. حاولوا تحيدوا من هذيك الزريعه ما تخليوهاش فيها.
حيدوها ليا كامله. دابا نقطعها كذلك. صارت تقطع رقيقه. حاولوا تقطعوها رقيقه. على هذا الشكل بحال هكا. وكذلك درت الفلفله كما كتشوفوا. ودابا جمعت العشوب ديالي كامله غنقطعها. نحيد ليها هاد الرويصات شويه وغنقطعها. حاولوا تقطعوها رقيقه شويه. غتجيكم شويه قاصحه داك اليازر ماشي مشكل، الا ما بغيتوش حيدوا له الوريقات وصافي. مي انا بغيت نديرهم بالعواد ديالهم حتى العواد كيعطي واحد النكهه زوينه بزاف. نتوما واحد الريحه طالعه زوينه. هادشي ما نقولش لكم. صافي على هذا الشكل يعني بحال هكا. ودابا غادي نضيفهم فوق هذاك البصله ديالنا وفلفله كذلك. ودابا نقطع سكينجبير. سكينجبير حاولوا ما طيروش بزاف القشره شويه لانه كيواتي. غادي نحيد هادو باش نقدر نقطعو مزيان. ودابا نقطعو ندوز هكا نقطعو بدا هكا شرائح. عاد نقطعو طريفات صغار باش يجيني رقيق على هاد الطريقه. يعني سكينجبير كيجي زوين بزاف. هانتوما اترقدوه واحد الساعه ولا ساعتين ولا كاع الا بغيتو نتوما قبل ديروه قبل، يعني بحال دابا رقدوه في الليل في الصباح لا تغداو بيه شويوه بحال هكا. المص يكون واضي شويه باش يعاونكم. عاودوا قطعوهم هكا بحال هكا باش يوليو صغيورين باش يدخلوا في قلب الدجاج ويعطيو داك المذاق بحال هكا. كنبقى كذلك هادي غادي نديرها هنا. وغادي نبدا ندير الدجاج ديالنا حتى هو. ودابا غندير الثومه بحال هكا. كتجي سهله انكم تحيدوا ليها القشره ديالها، هي قاصحه شويه
مي مزيان بحال هكا. هانتوما هي ما قاصحه شويه ماشي مشكل، المهم طار لها ديك الجلده بحال هكا. هادي مازال شويه. اوب طارت. ماشي مشكل، قاصحه نتوما ماشي شحال قاصحه بزاف، ولكن هي مزيانه بحال هكا. طريقه سهله واخا كتبركي ديك البركه، ولكن طريقه مزيانه. هانتوما باش ما كتخليو فيها حتى شي حاجه. غنمشي نجيب الاخرى ونغسلها ونضيفها ليهم. ودابا غادي نقطعهم. حاولوا تقطعوهم رقيقين. وعندك ويديكم داك المصماضي صافي ماشي مشكل، واخا تبقى هكا. الا بقات ما بغيتوهاش هكا ديروا لها هكا على هاد الشكل حتى تولي شويه رقيقه. هانتوما هاهي بدات ترقق، شفتوا على هانتوما شفتوا كي ولات هكا. وغنضيفوها كذلك الدجاج ديالنا، ولكن هي كتجي عرفتي رائعه، يعني كتجي بنينه. وكذلك غادي نلوح الوراق سيدنا موسى على هذه بحال هكا. غادي نحك شويه ديال الكوزه ماشي بزاف، غير شويه باش كتعطي واحد النكهه على هذا الشكل. هانتوما ماشي بزاف، شفتوا ماشي بزاف، ما درتش بزاف. وغندير نص حامضه معسره فوق لاصق ديالنا. غير بحال هكا صافي بركه، غير باش داك الدجاج ديالنا كيعطي واحد النكهه زوينه وصافي. وغنضيف واحد نص معلقه ديال الملحه على الشكل، وشويه ديال الابزار ماشي بزاف. واحد قد هكا على هذا الشكل. هانتوما غنوريكم حيت كتضبب ليا شويه هادي هكا صافي. وزيت العود كثروا شويه باش كيعطي واحد المذاق. اما الصوجه غنديرو فقط 2 معالق. اوبس هانتوما المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه صافي. وغادي نخلطو هادشي مزيان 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 مزيان. غادي نمغيو هادشي هكا على هذا الشكل. ونديرو هكا وغنجيبو الدجاج ديالنا ها هو على هذا الشكل.
وغادي نماغينيو هكا مزيان مع هادي حتى يدخل في داكشي. الا بغيتو تزيدو حتى الزعتر مع هادشي زيدو، تقدروا تزيدو. غنخلطوه مزيان. هانتوما من بعد ما خلطناه مزيان غنزيدو عليهم واحد شويه زيت العود هكا من فوق بها باش غادي نشويهم. من غنشويهم غيكونوا فيهم شويه ديال الزيت هكا، وغادي نخليوهم اللي دار بحالي وجبدهم وكان يعني يلاه دابو داكشي. خليهم على الاقل واحد الساعه هكا كيترقدوا مزيان، بعد عاد تشويهم. دابا غادي نوريكم الصلصه اللي غادي نكون كنشوي كنديرها، نوريكم كيفاش. بقاو معايا. المهم غنبداو عندنا واحد المعلقه ديال لاموطاد الخردل اكيد عارفين لاموطاد هانتوما. هكا نص معلقه، هذا هو لاموطاد ما كيعرفوش، شتو صفر. وغادي نزيد عليه واحد معلقه ديال لا كريم فريش. اللي ما عندكمش لا كريم فريش ضيفوا واحد الحليب، 2 معالق ديال الحليب، حيت هذه راه الزيت يعني كميه كبيره كما شفتوا. نحيد هاد المعالق. وايضا غادي نديرو واحد معلقه كبيره ديال زيت البيديه، وغادي نضيفوا ليها هاد اليازير، حيت ملي نكونوا كنشويو نبغيو ديك النكهه ديال هذه هي اللي عطينا ديك النكهه. هانتوما داك لا موطارد يخلي لنا الدجاج يتحمر، ولا كريم فريش تعطي واحد اللذه، واليازير يعطي واحد المذاق واحد الريحه رائعه. غنزيدو معاه واحد شويه ديال الملح، واحد شويه ماشي بزاف، قد هكا. وكذلك شويه ديال الحامض، ماشي بزاف غير شويه باش يعطي ديك الحموضه وديك المذاق. وكما قلت لكم انا كنستعمل هذا ديال الروز، يعني الروز مطحون. غنستعمل واحد المعلقه ولا يعطينا بحال شي قرماشه. غندير معلقه هانتوما، معلقه صغيره. وغندير كذلك معلقه صغيره ديال الإيلان هانتوما. انا قلت لكم بان هذا كيتباع في المحلات الجمعويه، هذاك الشيء ديال الجمعيات بيو، داكشي زوين. ندير حتى هو معلقه. هذا مزيان عرفتي صحي لواحد الدرجه كبيره، ديال انكم ديروه في شي حوايج في الطياب ديالكم تدخلوه مع الشعريات ما فيها، باش ديروا واحد 2 معالق هكاك وصافي. غادي نخلطوه هكا وغادي نخليوه حتى نجيو نبداو نشويو. وغنبدا ندهن به. نهز شي شيته عندي هذيك باش كندهنوا البيض، وغنبقى ندهن وكيتشوف بحال هكا. نطلق مذاق زوين صافي. غنخليه حتى نجي نشوي عاد نديرو. ودابا غادي ندوز نشعل الفخر. اجيو معايا نشعلوا الفخر دابا. نسيت ما قلتش لكم، غادي نزيد واحد شويه ديال الخرقوم، شويه باش يعطينا داك اللون، واللون غادي يجي زوين مع الدجاج. بقاو معايا. هانتوما غادي نضيف ماشي بزاف، قد هكا ديال كميه، غيعطيكم واحد اللون رائع. الا ما عندكمش لا موطارد ما ديروش، ما عندكمش ديروا هذا غيعطيكم اللون والمذاق حتى هو. غنحركوه تشوفوا يعطينا داك اللون زوين. هانتوما
فتح لينا اللون كتر، رجع صفر شويه، غيجي زوين. هانتوما وزيدوا شويه ديال زيت العود. انا غنزيد شويه زيت العود حيت هاد الخرقوم شويه كيتقل الحاجه الا زدتي عليه شي حاجه بحال هكا فيها الطحين بحال اللي كيتقلها. وهاد الخرقوم راه صحي 100% مزيان. ها هي ورات كيما كانت خفيفه. هانتوما غنوريكم هذيك باش كندهن الدجاج. ها هي هادي ديال بلاستيك حتى هي مزيانه السيليكون، وهذه العاديه اللي كتكون عند اي واحد يعني تقدر، ولا ما عندكمش كاع ديروا معلقه ودهنوا صافي. المهم هي كتجي سهله انك دغيا تصايبي الدجاج، هو فوق العافيه باش ما تحرقي ما والو هادشي. كيكون عاوتاني ديال الحديد، مي مهم نديروا الحاجه اللي عندنا وصافي نقدروا بها. المهم انا دابا غادي نشعل الفاخر. للاسف ما لقيتش عندي الفاخر بزاف، مي نتوما خصكم ضروري يكون الفاخر بزاف حيت داك الدجاج كيبقى يطفي لكم العافيه. مي خاصكم يكون كتير الفاخر باش تقدروا تشويو الدجاج، لان الدجاج كيحتاج انه يتشوى مزيان. مي انا خديت هاد شويه ديال الفاخر من عند جارتنا، شكرا ليك بزاف بزاف. راكو عارفين مع الحجر ماشي دائما يمكن لينا ناخذوا الحاجه ولا نخرجوا. صافي كنشعل بهاد اللي كيشعلوا به العافيه وكندير بحال هكا المهم الغزاله ديالي ها هو شعل الفاخر مزيان. خليوه حتى يهبط داك الرماد يولي بحال الرماد وشاعل باش يشوي لكم مزيان، ما يبقاش داك الدخان باش ما يلصقش لكم في الدجاج ما مزيانش. وصافي دابا نبداو نشوي. المهم دابا شعل الفاخر وانا غادي نبدا نشوي. كما شفتوا درت دوك اللي غلاضين هما اللي خصهم يكونوا في الوسط بحال هكا، واللي ما فيهمش بزاف ديال اللحم ورقاقي نديرهم في الجنب. وحاولوا طيبوهم مزيان مزيان مزيان، وديروا عليهم ديك البصله اللي شاطت باش تنسم ليكم وصافي سدوا عليهم. وهذا اللي من تكونوا كتشويو غديروه. المهم انا دابا بديت كنشوي، راه بداو كيطيبوا وانتم فوق ما يتقلبوهم الجهه الاخرى دهنوهم بهاد لاصوص اللي درنا ضروري باش كتبقى تعطيهم ديك البنه. فوق ما تشوى الجهه ديروها ليها تحمر، ديروها ليها ثاني رجعوها تحمر باش كتعطيكم داك اللون زوين زوين بزاف. بحال شوفوا كيفاش جا زوين بزاف. كنتمنى انه يكون عجبكم هذا الفيديو، نخليكم على خير وباي باي عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي. واكيد نحط لكم تصاور تشوفوهم. وباي باي عليكم، كنتمنى انه يكون عجبكم. باي باي. المهم جا على هاد الطريقه نتوما خليوه يتحمر مزيان مزيان باش يطيب لكم من داخل. وكنتمنى انه يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لي تعليق وابوني ولايك، وكنشكركم بزاف بزاف بزاف.